بنذنب ولا الذنب فين بالظبط؟ اي صف اللي بنشقه، هو اللي بيتكلم ده يعتبر من الصف اصلا ولا داخل على الصف؟ وبعدين بيسجد هو على سن اللي بيتكلم واللي بتتكلم دي يا شيخة الاسلام او شيخ الاسلام؟ في خلاف معروف بين الفقهاء في مسألة الفخذ عورة ولا لا. والنبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح في البخاري جلس على بئر كاشفا عن فخذه حتى كان يرى بياض فخذه. فهتفتي الاخت ولا الاخ؟ طب يعني وبعدين انت ما تعالى صلاح كشف رجليه اللي فيه موضع خلاف، طيب ما اللي اتكلم ده كان كشف شعره قبل كده وبيلبس بناطيل في عز ان ده كان محرم، وعمر ما الناس يتعاملوا معاه مع هذا الشخص وهذه الشخصيه على ان ده انت بتعمله محرم. الناس يتعاملوا باحترام وان احنا في قضيه سياسيه وقضيه انسانيه. النهارده ما الاقي الناس يا عم محمد صلاح ولا ابو تريكه ولا غيره على عيني وعلى راسي، ده لاعب كره. هو الراجل قال لك انا النهارده انا نموذج، انا شيخ، انا قدوه، انا مش مطلوب منه اكتر من كده، مش مطلوب منه اكتر من اللي بيعمله. يا عمي حتى سمي بنته مكه برضه ما اقدرش اقول ده علامه تمام مش تدين. ربنا يوفقه، ربنا يهديه، ربنا يصلحه للخير، ربنا يجعله قدوه حسنه، ايه المانع يعني؟ ده احنا بنقول يا عمي احنا بنتمنى من برهامي وامثاله يتكتموا مش يتكلموا بالحق، يسكت عن ما يتكلمش بالباطل. في مشايخ احنا بنقدر موقفها انها سكتت عن الحق لان ارحم من اللي يتكلم بالباطل. بس ما طبلتش للراي ليك ولا بوست ليك او ما هدي في اخلاق زميل فاضل اعلامي اتيفا اختلف معاه، اتيفا واختلف معاه عشان خاطر نقدك ليه سعادتك اله؟ سعادتك الاله ايزيس؟ لا مش منطق يعني، ما احناش مش في عهد عباده العيد احنا، فكلام مش منطق. هي باطل. يا الناس دي تتكلم بالعدل والعقل، كل اللي يرى هؤلاء الناس ويتخذهم نماذج ده قولا واحدا يعينهم على باطل. يا الناس دي تتكلم بالعدل والعقل وتقيم وتتكلم بعلم، يا تقعد في بيتها ربنا يعينها تربي عيالها، والله العظيم هندعي لها، وده ابرك وابرك عند ربنا من انها الناس تيزي، واللي مش لاقي شغلانه ربنا يعينه انه ما يقعدش يأذي خلق الله. المسلم من سلم المسلمون من لسانه